جزء من هذا الفيديو برعاية موبايل ترندز. موبايل ترندز بيسمح لك تنقل أكتر من 18 نوع بيانات مختلفة من جهازك الأندرويد أو الآي أو إس القديم لموبايلك الجديد أيا كان نوعه، عن طريق خطوات سهلة وبسيطة جدا. كمان البرنامج بيساعدك إنك تنقل بيانات ورسائل الواتساب بتاعك من موبايلك القديم لموبايلك الجديد أيا كان نوعه. لو عايز تكسب $100 كاش من المسابقة اللي هم عاملينها، اتأكد إنك تتفرج على الفيديو لغاية الآخر. اهلا وسهلا بكم اعزائي المشاهدين في برنامجكم المحبوب باحسن صانع محتوى بيصور بالكاميرا فيديوهات او صور او اي حاجه ليها علاقه بالكاميرا. النهارده اخر حلقتنا واظن النتيجه باينه مين الكسبان لفرق المعدات. خلينا نتعرف على المسابقين بسرعه ونعلن عن الفايز. المتسابق الاول جورج الشديد. طبعا انا لازم يبقى معايا عدسة ضخمة وكبيرة، وهكذا الكاميرا لازم يبقى معايا بادي كاميرا كبير وغالي جدا، وكل ما المعدات تكون سعرها اغلى كل ما اعرف اصور اكتر. ده طبعا شيء طبيعي جدا. ان شاء الله احنا هنكسب. والمتسابق الثاني جورج العادي. انا على طول بحب الحاجة يعني تبقى سيمبل، تبقى بسيطة جدا. من اسمي جاي من اسمي. على طول بختار الكاميرا الصغيرة المتوسطة، سعرها سيمبل، سعرها بسيط، حجمها بسيط وصغيرة، العدسة اللي عليها بسيطة جدا. فأنا إن شاء الله هننجح النهاردة في المسابقة ديت لأننا بنختار البساطة دايما. شكرا. والمتسابق الثالث جورج البسيط. بتسجل؟ اوكي، فانا جورج بسيط، فعلا هم سموني بسيط عشان انا بسيط قوي، بحب اختار البساطه كمان. لكن انا المسابقه ديت ما كانش معايا كاميرا، ما كانش معايا معدات، فدخلت بالموبايل وكاميرا الموبايل. فانا معيش اي معدات او اي حاجه، ولكن معايا كاميرا الموبايل وربنا يستر. والآن النتيجة النهائية واللي كسب $1,000,000 هو جورج البسيط. ايه انا مش ممكن. ازاي ازاي مش بسيط. نتيجة غير متوقعة بالمرة نظرا للإمكانيات الضعيفة اللي معاه، ولكن مبروك هو اللي كسب $1,000,000. صباح الخير ومساء عليكم، ايه الاخبار؟ يا رب كله يكون تمام. بقالي كتير قوي نفسي اعمل السلسله ديت من الفيديوهات اللي بنتكلم فيها عن معدات يوتيوب مختلفه، مش المعدات اللي انا بستخدمها ولكن المعدات اللي انت ممكن تستخدمها عموما في اليوتيوب. فهيكون في كذا فيديو مختلف، واحد مثلا عن الصوت، واحد عن الكاميرات اللي هو الفيديو دوت، ممكن واحد تاني مثلا عن الترايبودز او الحوامل بتاعه الكاميرات وهكذا. وممكن بعد كده نعمل فيديوهات بالطلب، مثلا تطلبوا حاجه معينه ليها علاقه برضه بادوات يوتيوب وهكذا، وهنعمل الفيديو دوت. فانا متحمس جدا للسلسله ديت، ومتحمس جدا لاني اول فيديو من السلسله ديت هو فيديو الكاميرات. اوكي، الكاميرا من الحاجه الرئيسيه اللي بتصور بيها نفسك، وبتكون محتاجه جدا وانت بتصنع محتوى، اذا كان على يوتيوب او على اي منصه تاني، لكن يكون محتوى فيديو. فانا واحد جربت اصور بالموبايل بتاعي لمده سنتين، وخليني اقولك ان انا في الاول ما كنتش راضي قوي، لكن بعد كده بدات اكتشف ان الموبايل اللي في ايدي دوت اللي كاميرته 8 ميجا بكسل بقدر اطلع بيه حاجات عظيمه جدا. بعد كده صورت بكاميرا نقدر نقول هي متوسطه، وحاليا ممكن نقول انها بصور بكاميرا تعتبر غاليه نسبيا. فنقدر نقول ان احنا النهارده جايين نقارن ما بين كاميرا الموبايل اللي في جيبك دوت، كاميرا موبايل 8 ميجا بكسل، وكاميرا في انتري ليفل، او كاميرا ممكن نقول هي مش اغلى حاجه، وممكن تكون يعني قابله للشراء من قبل ناس يعني كتير شويه، وكاميرا ممكن تكون غاليه شويه. ولكن هل فعلا في فرق ما بين الثلاثه؟ ده اللي هنعرفه. اوكي، زمان كنت بسمع فيديوهات كتير جدا اللي هو اوكي انت احسن طريقه تصور بيها هي الموبايل اللي معاك ومش عارف ايه، ولكن كنت بقول لا، انا لو جبت كاميرا الموضوع هيبقى احسن بكتير. وما اكذبش عليكم، الموضوع احسن بكتير انك تصور بكاميرا من انك تصور بموبايل. الكواليتي هتبقى احسن، كل حاجه هتبقى احسن، ويبقى عندك اختيارات بروفيشنال اكتر. في اخر الشهور اللي انا بصور بيها بالموبايل عرفت اطلع منه حاجات جامده جدا، لان هو وزنه خفيف، وكمان لان الكاميرا بتاعته سيمبل قوي، مش لازم اختيارات كتير، مفيش زوم، مفيش الحاجات ديت. كل الحاجات اللي قدامكم ديت وكل الفيديوهات اللي قدامكم ديت متصوره بكاميرا موبايل 8 ميجا بكسل. في فيديوهات صورتها بكاميرا الموبايل جابت اكتر من 100,000 فيو على الانترنت، في فيديوهات جابت اكتر من 150,000 فيو. الناس عموما مش بتركز قوي هي دي كواليتي كاميرا ولا كواليتي موبايل، على عكس الناس بتركز قوي في الكونتنت اللي انت بتقوله او المحتوى اللي انت بتقوله. ده انت يعني اروش واحد فينا، الوحيد اللي بيصور بالموبايل، دي حاجه حلوه على فكره. ورينا هتعمل ايه.
غير كده ان الناس ممكن ما تزهقش لو الصورة بتاعت الفيديو مش احسن حاجة، على عكس الصوت. لو الصوت بتاع الفيديو مش احسن حاجة الناس ممكن تزهق جدا لان ودانها هتبقى مضايقاها، ولكن الصوت هنتكلم عليه في فيديو منفصل. فخلينا دلوقتي نجرب الكواليتي بتاعت الموبايل اللي معايا ونشوف فعلا في فرق كبير قوي ولا مفيش فرق ولا ايه الحكاية. يلا بينا. اوكي كده بنصور بالموبايل زي ما انتم شايفين بقى في مساحة كبيرة جدا، لان العدسة بتاعت الموبايل خدها دي الكاميرا السيلفي بتاعت الموبايل غالبا 2 ميجا بكسل او حاجه كده. الكاميرا اللي ورا 8 ميجا بكسل هتطلع كواليتي احسن بكتير، ولكن لازم يكون معاك حد يعني تظبط عليه الصوره. لكن كده انا شايف نفسي فدوت حل احسن شويه، ولكن الكواليتي مش احسن حاجه، ولكن لسه مرضيه جدا لان في اضاءه كويسه عندنا فالصوره باينه كويسه. زي ما شايفين الصوره كلها وايد، ولازم انا يا اما اقرب بالموبايل يا اما اعمل زوم ان انا وبعمل اديتنج عشان الحتت اللي انا مش عايزها تبان ما تبانش. المهم كده الصوت طلع من الميكروفون اصلا احنا بنسجل بيه، ولكن ده صوت الموبايل واظن برضو صوت مرضي جدا لان احنا في مكان هادي. ولكن لو انت في مكان فيه زحمه اظن الميكروفون هيبقى صوته احسن بكتير بالنسبه لك، حتى لو ركبته مثلا فوق الموبايل. وكنا عملنا فيديو قبل كده عن ازاي يعني تعمل فلوجن سيت اب بالموبايل، هتلاقوه في الاي اللي فوق. فاظن هي الصوره تعتبر مرضيه جدا، انا مش متضايق من الصوره ديت، ممكن عيني ما تضايقنيش قوي من الصوره ديت، هي صوره كويسه. ما فيش بوكا ورا ولا تقارن بالكاميرات البروفيشنال، ولكن في موبايلات دلوقتي الاوبو رينو مثلا 2 كان في كاميرا فيها عزل كويس جدا عن طريق السوفت وير، كنت جربته قبل كده. و80% من الموبايلات كاميراتهم احسن من الكاميرا ديت اللي هي 8 اللي هي 2 ميجا بكسل ديت اللي ورا، هي ال 8 ميجا بكسل. معظم الموبايلات الكاميرات بتاعتهم احسن بكتير من الكاميرا ديت، ولكن معالجه الفيديوهات في الايفون كويسه، عشان كده الصوره هنا مرضيه شويه. فلو انت معاك كمان ايفون احدث من الايفون 6 اس اللي معايا دوت، هيبقى الكواليتي بتاعتك يعني حاجه كويسه جدا. يلا خلينا نرجع. في الفيديو اللي قبل اللي فات تقريبا في ناس كتير قعدت تتريق على الجراب عشان هو متقطع وكده من الجناب. انا بستهلك الحاجه بتاعتي كتير جدا، بس مش لدرجه ان انا اشيلها في الفيديوهات يعني. اوكي يعني ده الجراب اللي معايا، ف اوكي انا ما عنديش مشاكل معايا يعني. اوكي كان في سلسله بنصورها اسمها رحله البحث عن، وخليني اقول لك ان السلسله ديت كان صعب جدا نصورها بكاميرا، وكل مره كنا بنصورها بكاميرا الموضوع كان بيبقى اصعب واصعب. كمان في اي مره كنت اصور بيها بره البيت، كل ما اصور بالكاميرا الموضوع بيبقى اصعب بكتير. انا من رايي الشخصي ان في مصر احسن طريقه انك تصور بيها فلوجات او فلوجز او اي حاجه بره مع الناس هي الموبايل، خصوصا انك انت ممكن تعمل سيت اب سهل جدا تخلي الموبايل دوت يصور بطريقه احسن وبطريقه مور بروفيشنال. مثلا دوت انا جبته مثلا برضو من سنه ونص حاجه كده، بيتركب على الموبايل وهو هولدر عادي جدا للموبايل، ولكن من فوق في مكان تقدر تحط فيه الشوت جان مايك اللي انا بسجل بيه دلوقتي من فوق، وبكل سهوله ترايبود جوبي جوريلا ترايبود او في كذا واحد منه بيبقى فيك بيتباع على سوق، اظن برضو بيأدي الغرض. كنت جبت واحد قبل كده عايش معايا شهرين او حاجه، وانت ممكن بكل سهوله تمشي بسيت اب شبه دوت كده في الشارع تسجل نفسك. ده اسهل بكتير من انك تكون ماشي بالكاميرا، حتى لو هي كاميرا صغيره ولكن فيها شاشه مفتوحه وكاميرا تعتبر كاميرا يعني، فايهما اصغر وايهما احسن. اي نعم الكاميرا دي على فكره تعتبر من اصغر الكاميرات اصلا، ولكن برضو لسه الموبايل الناس بتطمن لما تشوف كده انت بتصور بموبايل على عكس انك بتصور بكاميرا. فبالكلام اللي انا بقوله مش قصدي خالص ان الموبايل احسن من الكاميرا، ولكن في حته في مصر الموبايل بيتفوق فيها على الكاميرا الكبيره، والموبايل بيأدي الغرض جدا. كل ما تستخدمه اكتر كل ما تعرف تتعود عليه اكتر وتطلع منه كلام وشغل جامد جدا. انك يبقى معاك موبايل بتطلع منه فيديوهات جامده جدا احسن من يبقى معاك كاميرا مش عارف تطلع منها فيديوهات قوي. انا اول ما جبت الكاميرا ما كنتش متعود عليها فما طلعتش منها احسن فيديوهات، فالناس كانت بتقولي لا ارجع صور بالموبايل تاني يعني. كمان عشان انا بصور في الشمس فحاطط اندي فلتر على العدسه بتاعه الكاميرا، فدي قطعه تاني بتكلف مبلغ تاني، على عكس الموبايل ما احتاجش كده خالص. انا بس قللت البرايتنس بتاعه الكاميرا وخلاص، هو ده كل اللي عملته. فنروح للفئه اللي بعدها وهي الكاميرات اللي ممكن تكون رخيصه شويه. تدور على ايه في الكاميرا عشان تجيبها تصوير يوتيوب؟ اول حاجه لازم الشاشه اللي بتتقلب ديت عشان تعرف تشوف نفسك. انا كنت مفتقد جدا في الموبايل ان انا مش بشوف نفسي وانا بصور، فلازم اقعد حد مكاني واصور عليه وبعد كده امشيه واجي اقعد مكانه، كان بيبقى حوار كبير جدا. الشاشه ديت بتسهل جدا الدنيا عليك، خصوصا لو الكاميرا بتاعتك ما فيهاش اوتو فوكس كويس. ودي النقطه الثانيه اللي هنتكلم عليها وهي الاوتو فوكس. الاوتو فوكس هو ان الكاميرا تعرف لوحدي ان دوت وشي، فانا لو قربت كده من الكاميرا ديت هتلاقوا ان الكاميرا بتعمل فوكس على وشي، ولو بعدت خالص هتلاقوا ان الكاميرا ستيل بتعمل فوكس على وشي. الاوتو فوكس اللي موجود في كاميرات كانون عموما الجديده كلها يعتبر من احسن الاوتو فوكس اللي موجود في الكاميرات عموما. لو انت هتجيب كاميرا انصحك بكاميرات كانون الجديده، لان هي متوافر قطع غيارها اكتر والعدسات بتاعتها موجوده اكتر،
نفس الوقت سعرهم مش غالي قوي، يعني الكاميرا ديت سعرها دلوقتي حوالي للبادي بس $500 او حاجه كده، فسعرها مش اغلى حاجه لمعظم الناس. ممكن تكون غاليه برضو بالنسبه لك، يبقى انت عندك الموبايل اختيار عظيم جدا، ولكن ديت تعتبر كاميرا مش اغلى حاجه في عالم الكاميرات. الحاجه الثالثه اللي لازم تبص عليها في الكاميرا قبل ما تشتريها الكاميرات الرخيصه، لان معظم الكاميرات الغاليه بيبقى فيها الحاجات دي كلها، هو المكان بتاع الميكروفون. عشان تحط الميكروفون على الكاميرا لازم يبقى فيه مكان للميكروفون، ومش كل الكاميرات حاليا الرخيصه فيها مكان للميكروفون. فاتاكد انك تكون في الكاميرا بتاعتك في شاشه بتتقلب، اوتو فوكس كويس، ومكان للميكروفون، وبس كده. العدسات اي حاجه تاني ممكن مع الوقت تغيرها، حتى الكواليتي بتاعت الفيديو، حتى لو هي مش بتصور 4K. صدقني انا الكاميرا ديت بتصور 4K، والكاميرا اللي انا بصور بيها حاليا هي المفروض احسن من ديت مش بتصور 4K، ولكن حاليا انا مش بصور 4K لان مفيش حد بيتفرج على الفيديوهات 4K. حتى لو هي بتصور فول اتش دي بس دوت اختيار ممتاز جدا. معظم الناس اللي بتتفرج ما بتتفرجش اصلا فول اتش دي، ودوت اللي بيخلي الناس ما تعرفش تطلع الكواليتي ما بين الموبايل والكاميرا ديت والكاميرا ديت. الكاميرا اللي انا بتكلم عليها حاليا هي ال 250 دي، كاميرا ممتازه جدا بعتمد عليها في كل فيديوهاتي. والعدسه اللي عليها هي الكيت لينس العاديه ال 1855، عدسه كويسه جدا، ولكن تفرق كتير عن العدسه اللي انا مركبها دلوقتي، لان العدسه اللي انا مركبها وبصور بيها دلوقتي تعتبر قد الكاميرا ديت مره ونص تقريبا. العدسه اللي بصور بيها دلوقتي هي السيجما 1835 ارت لينس، وديت تعتبر عدسه غاليه نسبيا، او عدسه غاليه يعني شويه. انت حتى لو عندك بادي رخيص شبه دوت وحطيت عليه عدسه غاليه شبه ديت هتطلع بالظبط نفس النتيجه اللي انتوا شايفينها دلوقتي. ولكن خلينا دلوقتي نجرب الكيت لينس والكاميرا ديت. يعني الكاميرا ديت اول ما تشتريها هتطلع لك الكواليتي اللي انتوا هتشوفوها دلوقتي. يلا بينا. اوكي، دي الكاميرا اللي نقدر نقول عليها متوسطه، دي الانتري ليفل كاميرا مثلا اللي ممكن اي حد عايز يعمل تحديث من موبايل لكاميرا ممكن تكون الكاميرا ديت ال 250 دي كاميرا ممتازه جدا انك تبدا بيها يوتيوب. حجمها صغير، خفيفه، فيها شاشه، قادر اشوف نفسي، ولكن لازم اوصل للعدسه عشان انا بكلمكم انتوا مش بكلم نفسي. ولكن الفرق اللي ممكن تاخدوا بالكم فيه بقى في الكواليتي بتاعت الصوره، ده مش بسبب الكاميرا نفسها، ولكن ده بسبب العدسه، لان العدسه اللي متركبه على الكاميرا اللي غاليه اغلى بكتير من العدسه اللي متركبه هنا. ولكن لو انت عملت زي انا اللي عملته، ان انا جبت الكاميرا ديت بادي بس من غير عدسه، وجبت عدسه غاليه شويه اللي هي دلوقتي مركبه على الكاميرا الغاليه، فصوره الفيديو في معظم الفيديوهات بتبقى كويسه جدا عشان العدسه نوعها نضيف. فانا استثمرت في العدسه اكتر ما استثمرت في الكاميرا نفسها. الكاميرا مهمه وبتطلع كواليتي كويسه جدا، هي طالعه من صندوق، ولكن كل ما تستثمر في عدسه اغلى وعدسه انضف ويبقى معاك كذا عدسه مختلفه لكذا استخدام مختلف، هتطلع لك كواليتي صور احسن بكتير. وبرده دي 1855، فاحنا ممكن نخليها على ال 18 كده، ولكن هتلاقوا ان الصوره اوريدي ما بقتش يعني احسن حاجه. ممكن نعملها على 55 كده، هتلاقوا ان انا لازم ابعد كلي عشان جسمي كله يبان، ولكن هتلاقوا ان البوكه اللي ورا بقت شكلها احسن. فانا مخليها تقريبا على يعني 35 او في الثلاثينات، يعني حاسس ان دوت يعني بعد كويس ومناسب لنا صور بيه. طبعا في فرق كتير جدا في الكاميرا، ممكن تستغلها بطريقه احسن بكتير من الموبايل، لان هي اصلا كاميرا انت ممكن تصور بيها فيديوهات وشايف نفسك وفي مكان للمايك والحاجات الكتير الجميله ديت. ولكن برضو الموبايل لسه اختيار كويس جدا، والكواليتي هنا اكيد احسن، ولكن في الموبايل مش سيئه خالص. عشان كده ثانيه. ايه الاخبار؟ الفيديو دوت برعايه موبايل ترانس. موبايل ترانس هو برنامج بينقل اي بيانات من اندرويد لاندرويد، اندرويد لايفون، ايفون لايفون، ايفون لاندرويد، اندرويد لاندرويد. قلتها قبل كده. المهم البرنامج عامل مسابقه انك ممكن تكسب $100 كاش عن طريق، هتلاقوا اللينك تحت في الديسكربشن. خشوا، هيسالكم اسئله عن شركه سامسونج، لو انت جاوبتهم صح يبقى عندك فرصه انك تكسب $100 كاش. واو، فكر ال $100 دول ممكن يساعدوك قد ايه في انك تشتري كاميرا جديده. ومش واحد هيكسب ولا 2 هيكسبوا ولا 3، في 10 هيكسبوا $100 كاش. اتاكد انك تسجل من اللينك اللي تحت في الديسكربشن. الخطوات سهله، روح على اللينك اللي تحت وروح على الاختيار اللي بيقول لك اكسب $100 كاش، جاوب 7 اسئله ودخل ايميلك وبس كده. انت عندك فرصه انك تكسب $100 كاش من موبايل ترانس. غريبة، ما لقيتش حد اصلا على الباب، مش عارف مين كان بيخبط. في ناس كتير ممكن تقولي جورج الكلام دوت سهل جدا بالنسبه لك، لان انت بتصور بكاميرا واتنين ومعاك الموبايل وبقالك سنتين بتصور بالموبايل. ولكن هو سهل جدا بالنسبه لي، ولكن انا عشت التجربه ان انا كان في وقت بصور بيها في الموبايل بس، وكنت نفسي يبقى معايا كاميرا اصور بيها. بعد كده لما صورت بكاميرا لقيت ان الكاميرا جميله جدا، ولكن
الموبايل ما كانش فيه مشاكل، انا ممكن ابدا بالموبايل سنه واتنين وتلاته كمان. وانا دلوقتي اتمنى ان انا افتح الباب بتاع بيتنا الاقي كاميرا احسن من دي واحسن من دي. اتمنى، هبقى مبسوط جدا لو انت بكره جبت لي كاميرا وحطيتها على الباب بتاع الشقه احسن من الكاميرتين دول، او جبت لي عدسه، انا هبقى مبسوط جدا. فانا مش قصدي ان الكاميرات ملهاش لازمه خالص، خصوصا لو انت بتحب التصوير بتاع الفيديوهات ونفسك في حاجه تبقى الكواليتي بتاعتها كويسه جدا. ولكن اللي انا قصدي عليه انك مش لازم تبدا بكاميرا. يبقى حاجه جميله جدا لو بدات بكاميرا، ولكن مش لازم تبدا بكاميرا. ممكن تبدا بموبايل، ممكن تكمل بموبايل، ممكن تبدا اليوتيوب وتخلص يوتيوب وانت بتصور بموبايل. مش لازم يبقى فيه كاميرا، مش شرط من انك تصور فيديوهات ان يبقى فيه كاميرا. ممكن يبقى فيه موبايل حتى لو كاميرته مش احسن حاجه، ولكن صدقني مع الوقت هتبدا تعرف تريكات معينه تعملها بالموبايل. انا مثلا كنت بحط الموبايل بتاعي على الدرج بتاع المكتب واعمله كسلايدر، ودي كانت حاجه جامده جدا اكتشفتها ما بقدرش اعملها بالكاميرا لان الكاميرا تقيله نسبيا فما بعرفش احطها. فمع الوقت هتكتشف حاجات جامده جدا تعملها بالموبايل بتاعك او بالكاميرا بتاعتك حتى لو كانت رخيصه. ولكن المهم دايما بدل ما تقول الموبايل كاميرته وحشه قول انا هكتشف طرق تخلي كاميرا الموبايل كويسه. وبس كده، ده رايي. النهارده كان اول فيديو من السلسله الجديده بتاعت المعدات بتاعت اليوتيوب. لسه في سلسله هنتكلم فيها عن الصوت وانواع المايكات المختلفه اللي ممكن تستخدمها، وفي كذا حاجه مختلفه جايه. لو انت اول مره تشوفنا ما تنساش تعمل سبسكرايب وتفعل الزرار بتاع الجرس عشان تجيلك كل الفيديوهات. انا عارف ان في الفيديوهات مش ببقى هادي جدا، بس مش عارف ليه السيت اب دوت محسسني ان انا لازم ابقى هادي كده وبتكلم بالراحه، ولكن عاده انا مش ببقى هادي كده خالص في الفيديوهات. ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو لان ده بيساعدنا جدا. لو الفيديو عجبك قوي بقى ما تنساش تعمل له شير، ولو هتعمل له شير على انستجرام ما تنساش تعملي تاج. هنا هتلاقي الاسم بتاعي على الشاشه وهتلاقيه تحت في الديسكربشن. عموما احنا بنعمل حاجات جامده جدا على انستجرام، يعني يوم مثلا ما عملت السلايدر بتاعت الموبايل ديت نزلتها على انستجرام عشان اشارك الناس لو في حد عايز ياخد الفكره ويعملها برده هو. فبنعمل حاجات جامده جدا على انستجرام، ما تنساش تعمل لنا فولو تحت. وبس كده، دي كانت كل حاجه في الفيديو بتاع النهارده. شكرا انكم شفتوا الفيديو لغايه هنا، واشوفكم في الفيديوهات اللي جايه. سلام.